عسلامة ومرحبا بكم. اليوم باش نعملو اكزرسيز يلخص لنا الحاجات اللي عملناهم من اول الفورماسيون هذه. باش نعملو ان بروجرام يحسب لنا المساحة والمحيط نتاع دايرة. اليوتيليزاتور يلزم يحط يعمل السيزي نتاع الغايون اللي هو بالعربي الشعاع. باهي لهنا في هذا الالغوريتم باش يديكلاري من الكونستون اللي هو 3.14، الار اللي هو الغايون اللي هو تيب انتيي، فما الاريا اللي هي المساحة، والبيريمتر اللي هو المحيط. هذا هو الالغوريتم. توا الاوبجيكتيف متاعنا انه الالغوريتم هذايا باش نترجموه للسي. هاي نبدا. اول حاجة نحطو الهيدر فايل include stdio.h. نحطو توا البروغرام برانسيبال. دونك void min نديكلاريو توا لي فاريابل. الفاريابل الاولانيه اللي هي الكونستون تيب ريال. دونك نحطو const float p يساوي 3.14. اللي بعدها الاير int air، وفما float air الاريا اللي هي المساحة، والبيريمتر اللي هو المحيط. ديكلارينا لي فاريابل نتاعنا. الى حد الان ما عندنا حتى ايرور. توا باش نعملو السيسي نستعملو برينتيف والا بوتس. نستعملو بوتس انتر اير سكان اف تيب لهنا اونتيي. الفاريابل اللي باش ندخلوها هي الاير الغايون. توا باش نعملو الكالكول. الاريا هي بي فوا اير فوا اير، يعني ايرو كاري. والبيريمتر اللي هي 2 في البي في الرايون في الشعاع بالعربية. توا باش نافيشيو نستعملو printf area اللي هي المساحة is % f على خاطر valeur de retour متاعها باش يكون float. لهنا لافيشاج باش يكون area و printf perimeter is f لهنا perimeter. توا نجربو. الاير مثلا نحطو 22. هذه هي نتيجة الاريا 1519.76، والبريمتر 138.16. نجمو نعملو اوبتيميزاسيون للكود هذايا. في عوض ما نديكلاريو الاريا ولهنا لافيشاج نحطو ديريكتومون لوبيراسيون العملية. دونك بالنسبة للاريا نحطو لهنا نحطو لهنا، والانستركسيون هذه تتنحى. نعاودو نفس الكالكول اللي حطينا 22. هذه نفس النتيجة. نصيحة للناس الكل، على قد ما تنقص لي فاريابل على قد ما يكون الكود متاعك اوبتيميزي و طون ديكزيكسيون تكون اسرع.
ان شاء الله استفدتوا من الاكزرسيس هذايا، وفي الفيديو الجاي ان شاء الله باش نبداو في الستركتور كونديسيونيل باش نشوفوا الايف والالز والسويتش. بسلامة.